سلام الله عليكم الاخوان. عارف راسي غبرت عليكم، ولكن للضرورة شي احكام. كاين واحد النوع ديال الناس كيبان بحالنا، كيهضر بحالنا وعايش وسط منا، ولكن في التصرفات ديالو كانه جاي من عالم اخر. هاد النوع كنسميوه الهركاوي. الهركاوي ماشي غير واحد الشخص، الهركاوي او التهركاويت هي طريقة تفكير، هو داك الاحساس اللي كيقول لك انا فوق القانون وانا ماشي بحال كاع الناس. الهركاوي من اللي كيسوق ما كيسوقش باش يوصل، كيسوق باش يربح واحد السباق اللي ما كاينش اصلا. الضوء الاحمر هو كيشوفو خضر، stop كيشوفو غير ديكور، طريق عامرة بالناس كتبان ليه هو خاوية. المشكل ماشي غير في السوقان ولا في اي plan، المشكل داك الاحساس ديال لا مسؤولية اللي عنده، حيت هو ديما مقتنع باللي دائما الطريق غادا تسلك ودائما الاخر هو اللي خصو يرد البال. مشي للادارة تلقى الناس كاملين واقفين شادين الصف بنظام وانتظام، كل واحد واقف بلاصتو كيتسنى الدور ديالو بصبر. كيجي الهركاوي كيشوف الصف كيقول مع راسو هادشي ماشي ليا، مشي انا نيشان نقضي الغرض. كيدخل بلا سلام بلا اعتذار، كيقضي غرضه وكيخرج، وعاد بالو راه دار شي انجاز عظيم ولا شي لعبه حقيقية، ولكن الحقيقة ماشي ذكي، غير ما كيحترمش الناس. الهركاوي في الحومه كيدير الصداع، كيحتقر بنادم، ما كيعرفش شي حاجة سميتها الحدود. يقدر يرمي لك الوسخ والزبل حاشاكم قدام باب الدار ديالك، ما عندوش مشكل، وكيضحك كانه دار شي انجاز. ما كيعرفش باللي الاحترام ماشي ضعف، الاحترام هو اقوى حاجة ممكن تكون عند الانسان. وفين كيبان المشكل الكبير؟ ملي الهركاوي ما كيبقاش غير واحد، ولكن كتولي ظاهره التهركاويت، ملي كل واحد كيقول علاش انا نحترم القانون والناس الاخرين ما كيحترموش، ثم المجتمع كيبدا يطيح بشوية بشوية. ولكن خلينا نكونوا واضحين، القانون ماشي غير خطوط في الطريق ولا اوراق في الادارة، القانون هو احترامك لحياه الاخرين واحترامك لوقتهم واحترامك لحقهم يعيشوا في واحد المجتمع منظم. الهركاوي كيظن راسو حر، ولكن في الحقيقة راه عايش في الفوضى والعبث ولا مسؤولية. والانسان الواعي هو اللي كيعرف باللي الحرية ملي كدير اللي بغيتي هي حرية مغلوطة. الحرية ودير اللي بغيتي في حدود انك تحترم الاخرين. في الاخير كل واحد فينا عنده اختيار، يا اما تكون انسان واعي ومحترم وانسان واصل، يا اما تكون هركاوي. والسؤال الكبير اللي غنطرحه عليكم الاخوان والاخوات، شكون انت فيهم؟ واش انت هو داك الانسان الواعي ولا داك الهركاوي اللي كتشوفه دائما في كل قنت، في كل ادارة، في كل مجتمع، في كل بلاصة كتلقاه؟ التهركاويت ماشي غير كلام، واقع.